فضيلة الشيخ وفقكم الله، هذا سائل يقول: الداعية المسلم في بلد ما هل يجوز له أن يتكلم في ولي الأمر المسلم في بلد آخر؟ لا، ينشر عقيدة أهل السنة والجماعة، ينشر عقيدة أهل السنة والجماعة في ولاة الأمور وفي غيرهم، في بلاد الكفار وفي بلاد المسلمين. هذا واجب طالب العلم، واجب المسلم. نعم. يقول السائل: بعض الشباب يتكلمون في الحكام الذين ليسوا حكامهم من دول أخرى، وإذا نصحتهم قالوا هؤلاء ليسوا حكاما علينا، فكيف نرد عليهم؟ أنا سمعتها قبل أشهر منسوبة إلى أخ لنا في نجد، وأنا في الحقيقة لم أتتبعها، وسواء صحت عنها أو لم تصح هذا خطأ في هذا العصر، لأنه ما من بلد إلا وفيه من الهمج الرعاع الذين تأخذهم الحمية، ولهذا لا أرى جوازها لما يترتب عليها من مفاسد. فإذا مثلا سببنا أو عيرنا حاكما في غير بلدنا فلا يتورع سفيه غشوم أعوج أهوج أن يسب حكامنا ويحرض عليهم، وقد يدخل مع الخوارج في خططهم. ودرء المفاسد مع قاعدة شرعية. نعم، وقد فصلنا القول في هذه المسألة في عدة مجالس. نعم، ومنها تيسير الإله بشرح أدلة شروط لا إله إلا الله، نعم، وغيره.